واضح. بالنسبة لهوني شو نقولوا معناها كوم كونكلوزيون، نقولوا أنه التو هي tout simplement tout est homogène à un temps. D'accord? واضح؟ ب قالت لنا déterminer graphiquement la valeur numérique de taux prime et déduire la valeur de l'inductance L. Donc, on a deux questions. في question واحد. Donc, graphiquement معناها لازمني انا نخرج لازمني نجيب الكود ثقة. نعرف نخدموا بنا ميثود حتى بما انه عندي الكور كيما هكا ما فيها حتى حاجه معناها فهمتوني. دونك انا الميثود اللي باش نخدم بها باش نطلع التو بري. وي الميثود اللي هي شنو؟ اللي هي الميثود اناليتيك اللي هي 0.63 اي تو سامبلومون معناها التو بريم graphiquement باش نطلعها graphiquement avec la méthode analytique اللي هي شنو؟ اللي هي 0.63 اي. هاي فهمتها؟ دونك اللي هي 0.63 نكتبها هنا 0.63 اي ايجال 0.63 فوا شنو الاي اللي هي لقيناها نحن 18. هاي هنا هيا لقيناها نحن غاديكا اللي هي 18 10 puissance moins 3. معناه كده مادام ما عندناش سوليسيون تاع الاي ما نحطوش تي ايجالاتو. صحيتك. اي طب اي ذكرتني يعطيك الصحه. شو كي يقول لكم طلعوا لي تو ما قالكمش السوليسيون ما غير ما تخدم السوليسيون ما عطاهالكش السوليسيون هاو فهمتني. فما شكون اللي بعث لي معناها دونك الخدمه عمل السوليسيون تاع الاي عمل كيما قعدت لكم في الار سي دونك السوليسيون بعديك خرج منها الاي فهمتوا هي اللي قال جرافيكمون فهمتني. دونك اللي هي 0.63 اي معناها دونك باش تخرج كيما العاده فهمتني. دونك هوني باش نلقاها 0.011 امبير اللي هي 11 ملي امبير معناها انت هوني كالعاده عطاك كور كيما هكا نمشي ناخذ المسطره ما غير ما نترجع دونك ناخذها المسطره ونشوف هوني هاي بهذه بكلها نعمل لكم. دونك هذه كلها كان جات عندي مسطره دونك لابليكاسيون هذه دونك هي هوني شوف كيفاش باش نقيسها بالمسطره داكوغ هي شنو هذيكا اللي هي شنو وهذه المسطره دونك هذه زاده هيكا الهوني هاي دونك شو نعمل شو كيفاه نعطيكم كوم استيوس اللي هي شنو هذه كلها كيف ناخذها كيف تخرجوها من الاوراق باش تلقاها 12.8 سنتيمتر اللي هي ابوبري اللي هي معناها هي كوريسبون لشكون كوريسبون 0.02 سكوند داكوغ واضح. باهي بالنسبه لهوني تو نحن شنو لقيت انه هي 11 دونك بالنسبه لهوني هاي هنا 11 هاي كالعاده نفس الحكايه شفتوها واضحه. دونك انت بالنسبه لهوني عندي هنا 0.005 داكوغ. بالنسبه لهوني دونك انت كي باش نقيسها انا هذه كلها باش نقيسها هذه كلها بالمسطره باش نلقاها 2 سنتيمتر واضحه. باش نلقاها تو سامبلومون تو هنا هاي هذه 2 ايجال 3.12 هاكا 3.12 10 puissance moins 3 secondes واضحه بالريغل 3 فهمتوها لا لا ما تفاجئوش منها. شوفوا انتم تعملوا ليشيل وحدكم واضحه
داكور ولازم نكتبوه مدام لي الشيلة باش يفهمنا هو شنو يخلينا اي بالضبط. صحيتك اي صحيتك حط انت كل شيء حطه ما غير ما اللي تعملوا في البريون حطوا في الورق كمان بنزيف ريداكسيون واضحه كلير باهي بي داكور. دونك فما شكون يحطها ابوبري تو ايكال 3 يحط لك انت تو ابوبري هي 3 ملي سكوند فهمنا واضحه اما انت خذها كيما لقيتها واضحه بالنسبه لهوني دونك تو بريم دونك انا طلعتها تو بريم تو شنو قال لي؟ قال لي طلعي لاندكتونس لاندكتونس دونك تو بريم هي شنو دونك ال sur la sur grand R plus petit r tout simplement دونك باش نطلع ال اللي هي grand R plus petit r fois تو بريم دونك عندي البيتي ار لقيتها والغران R عندي 100 plus 11,11 fois 3,12 10 puissance moins 3 واضح باش نلقاها 0,34 هنوي بي حاجه استوس لاندكتونس ال ما تفوتش الان واضحه ما تفوتش الان فهمنا تلقاها 0,1 0,2 حتى للان ما تفوتش باهي دونك ردوا بالكم من اليونيتي ديما اغزلهوني شنو عندك فما تلامذه راهو ينساو هذا يدخلوا بعضهم ولا يشوفوه حاجه سهله ينساوها فهمتوني ركزوا اكتبوا من الاول الفورمول ومن بعديك اعملوا الكالكول نتاعكم الابليكاسيون نوميريك المهم من الاول تكتبوا الفورمول القاعده واضحه دونك طلعناها لاندكتونس شنو المطلوب منا من بعد توا نمشيو l'oscillation libre B. Donc, caractérisé du point de vue énergétique, l'enregistrement obtenu, les oscillations observées sont-elles périodiques? Est-ce que moi périodique? Pourquoi qualifier B. Pourquoi qualifier-on est-ce que moi les oscillations libres? Allez, je peux les oscillations libres. B. هاي شكون ينجم يفسر لي؟ وي من الاولى علاش كالكوليزي ما فهمش بين شنو الفيو انرجيتيك خاطر ما عندك 3 كيستيون بدنا نتعلموا جينيراتور مدام ما فهمش جينيراتور معناها عندي انا في البارتي هذه معناها كيف نمشي نرجع الكوبي نتاعي نصور له البارتي هذه نصور له البارتي هذه كهو هذه البارتي كهو واضحه باش نبين له اني انا فاهم الدرس معناها عارف شنو الفرق بين ليبر وشنو الفرق بين فورسي واضحه ليبر يبدا عندنا ما فماش اكستاتور معناها ما فماش رابور انرجيتيك فهمنا فماش جينيراتور با داكستاتور فهمنا دونك هذاك هو الليبر باهي انا بديت بالكستيون الاخرين دونك قبل كل شيء كاركتيريزي دو بوين دو فيو انرجيتيك لونجسترومون شنو فما ترانسفير دينيرجي انتر كوا اي كوا entre le condensateur والبوبين. البوبين والكوندنساتور. Donc, أول حاجة لازم نكتبوا نقولوا il y a un transfert d'énergie entre la bobine et la condensateur et معناها الكوندنساتور. فهمنا les oscillations كيفاش خاطر هو قال لي caractérisé donc باهي دونك هما شنو les oscillations نقولهم obtenus اللي هما amortis على خاطر شكون اللي هو اللي يخلي les oscillations ينقصوا بشوي بشوي اللي هو الريزيستانس معناها هو صحيح باش تفرق بين لامورتي ونو امورتي كل حكايه كل استيوس كل دعابه كي قلت انا ديما نقول لكلمتي انه هو الريزيستانس هو كل مجرب دونك شكون اللي يقتل لي زوسيلاسيون اللي هو الريزيستانس باش تقعد في مخاخها دونك لامورتي والنو امورتي امورتي المجرم معناها موجود نو امورتي فهمتني نو امورتي ماهوش موجود الريزيستانس ماهوش موجود معناها لي زوسيلاسيون قاعدين لاباس عليهم كونستانت فهمنا باهي اول حاجه دونك انا باش كيف نجاوبوا نقولوا اول حاجه نقولوا لي زوسيلاسيون اول حاجه دونك il y a un transfert d'énergie il y a un transfert d'énergie entre quoi et quoi entre la bobine ونغزرهونيش فما البوبين غيال راه رد بالك دونك لا بوبين et le condensateur واضح
باهي les oscillations باهي les oscillations هذه هي الأولى. الثانية les oscillations كيفاش هما les oscillations؟ Les oscillations obtenues sont amorties. Sont amorties. باهي amorties en raison de quoi? En raison De la présence de résistance. معناها زاد حاجه اخرى تبدا معناها حاجه معناها باش نبينوا البروف اللي انا فاهمه شو يقصد معناها فما ديسيباسيون Par effet joule. صحيح فما ديسيباسيون دينيرجي باغ ايفي جول وين ديسيباسيون وين تضيع الانرجي اللي تضيع في الريزيستانس انترن دو لا بوبي صحيح très bien donc d'une dissipation en raison d'une dissipation واضح l'écriture dissipation d'énergie par effet Joule. Win dans la résistance interne de la bobine. interne de la bobine. زين نبين راه مش معناها اي ريزيستانس راه ريزيستانس تاع البوبين ما عنديش ريزيستانس وحدها de la résistance interne de la bobine. الريدكسيون قد ما تخدم مع الريدكسيون قد ما تحس روحك مرتاح واضحه بحاجه اخرى كاركترستيك اخرى l'amplitude مادام انا نحكي على الامورتي دونك l'amplitude des oscillations Diminue au cours de temps. très bien donc caractéristique الثالثه اللي هي l'amplitude des oscillations سهل الدرس راه سهلين معناها تركز هكا هاو les oscillations diminuent donc l'amplitude des oscillations diminue au cours du temps. D'accord? Donc les oscillations ne sont pas périodiques. صوت الكلمة راهمش périodiques. Donc les oscillations شو اسمهم؟ مادام هو ماهوش périodique شو تسميه؟ Pseudo. Bravo, très bien. Mais pseudo-périodique. Très bien. Comme tous les claims توا ça va? Périodique. Donc نركزوا نعاود هنا pseudo périodique. D'accord. واضحة. باهي. دونك علاش ليبر؟ قلنا قبيله على خاطر فماش Générateur. de générateur. Source d'énergie. صحيح ولا فماش énergie extérieure à apporter ولا pas d'excitateur. يعني les trois réponses نجي. Donc sont correctes. باهي. Donc علاش amorti libre les oscillations. Les oscillations sont libres car il n'y a pas, tout simplement, il n'y a pas d'énergie extérieure, d'énergie ou de générateur qui me ou absence de générateur ou pas d'excitateur. انتوا تختاروا كما تحبوا انتوما اكسيتاتور به لحد الان سافا نمشيو للكيستيون اللي بعده قال ديتيرمين ليكواسيون ديفيرونسيال دي اوسيلاسيون فيريفي بار يو سي اون فونكسيون دو يو سي نمشي ناخذ بارتي اللي حاجتي بها انا واضحه دونك اللي حاجتي بها باش ننسى يا رسمه كالعاده هيا donc موني donc le courant هكذا سافا باهي نحط لي طونسيون تاعي دونك عندي يو سي عندي تاع البوبين يو بي السونس تاعي كالعاده نقول دابخي ليكواسيون ديفيرونسيال لازمني نكتبها دابخي ليكواسيون دابخي لا لوا دو ماي باردون دابخي لا لوا دي ماي
اللي هي شنو؟ عندي دونك عندي UC UC plus UB égale 0. صحيح. دونك UC تابعة ماشية مع الشوا نتاعي. دونك UC plus UB égale 0. هو قال لي en fonction de UC. دونك خليها رايزة UC plus UB واضحة. LDI sur DT مادام هي غيال plus R fois I donc égale 0. من بعديك UC L نمشي بشوي بشوي لا نزرب روحي على شيء. DI sur DT معناها فما ديريفي خاطر الإي هي دي كيو sur DT. كي نمشي نعمل الديريفي نتاعها ديريفي سكوند ديريفي سكوند هاي donc dt au carré plus R dQ sur dt. كان قال لي en fonction de Q نسقط هوني أو نبدلها ال UC نبدلها هي Q sur C. Donc UC plus L dérivé au carré de Q par rapport au temps plus pardon قال لي هنا نبدلها donc هوني UC وهنا عندك C d'accord plus R fois C dérivé de UC par rapport au temps égale 0. يا نخليها كيما هكا يا نقسم على ال LC. أما نوظفها نحط من الأول ديريفي هاي LC dérivé seconde par rapport au temps plus R fois C dérivé de UC par rapport au temps plus UC égale 0. يا نخليها كيما هكا يا إما نقسم على ال LC. داكوغ واضحة؟ أنا باش نخليها هكا باش نوريكم كيفاش من بعد نستحقوها. واضحة؟ لحد الآن سافا. شنو قال لك الكونكلوزيون اللي بعده؟ قال لك مونطري كو لو سيستيم اي ديسيباتيف. هذا اللي مستحقته انا تو. ديسيباتيف معناها شنو ديسيباتيف؟ معناها ديمينيو او كور دو طون. اي ديريفي نيجاتيف. dérivé égale dérivé négatif inférieur à 0. باهي انا تو نمشيها بشوي بشوي. واضح؟ دونك اول حاجه السيستيم. دونك يا اما تنجم يقول لك مونطري كو لينيرجي ديمينيو او كور دو طون ولا مونطري كو لو سيستيم اي ديسيباتيف تو سامبلومون. نمشي نكتب لينيرجي. الانرجي اللي هي شنو؟ انرجي معناها الكتريك بلس انرجي ماغنيتيك. باهي انا شنو قال لي هنا؟ الانرجي 1 demi سي يو سي او كاري بلس 1 demi ال اي او كاري. باهي انا ما نزربش بشوي بشوي. هو قال لي مونطري كو لو سيستيم كان كونسيرفاتيف ولا ديسباتيف مش نعمل ديريفي تاع الانرجي توتال 1 demi سي مادام هما كونستانت نمشي نعمل ديريفي نتاع اليو سي هوني او كاري مش ديريفي سكوند بلس 1 demi ال ديريفي دو اي او كاري سور دي تي. واضحه لحد الان سافا. باهي هوني تو 1 demi سي كل اف معناها ديريفي تاع اف بويسونس ان اف ان فهمنا؟ ها هي شنو؟ ان اف تيم اف ان موان 1. دونك انا حاجتي شنو؟ هي 2 يو سي ديريفي دو يو سي بارابور او طون. هاي فهمنا؟ بلس 1 demi ال كالعادة 2 و اي فوا ديريفي دو اي سور دي تي. بشوي بشوي ما نزربوش. من بعد شنو قال؟ هنا 2 و 2 تتنحى 2 و 2 تتنحى تقعدين سي UC dérivé de UC par rapport au temps plus LI dérivé de U sur dt. باهي انا توا لازم نعوض مادام هو قايل ليكواسيون ديفيرونسيال اون فونكسيون دو UC دونك لازم نبدل البارتي هذه نبدلها اون فونكسيون دو UC. واضحه؟ دونك هوني نعمل خلينا هنا دونك هوني هي سي UC dérivé de UC par rapport au temps plus الاي هي شنو الاي؟ هي شنو؟ هي سي ديريفي دو سي بارابور او طون. تري بيان تري بيان. نمشي نعوضها ديريفي دو سي بارابور او طون ونمشي نعمل اي ديريفي دو اي بارابور او طون هي شنو؟ هي سي ديريفي سكوند دو يو سي بارابور او طون. نمشي نعوضها هوني نحل بارونتيز من غير ما ندخل بعد. دونك ديريفي دو يو سي بارابور او طون ونسكر بارونتيز. تو نمشي نشوف الحاجات المشتركه شنو هما. عندي السي وعندي ديريفي دو يو سي بارابور او طون هادي. دونك نحطهم مع بعضهم. دونك سي
dérivé de UC par rapport au temps هي شنو؟ هي UC plus LC dérivé de UC par rapport au temps au carré. هو شنو قال لي؟ قال لي montrer que le système est dissipatif. معناها نكتب له هنا d'après l'équation différentielle نبدل الكولور نقول له d'après l'équation différentielle en fonction de UC اللي هي شنو؟ مش عطاها هنا نمشي نجيبها له نمشي هي شنو قال؟ نمشي نغزر البني شنو عندي شنو ما عنديش نمشي لهذه عندي ال سي هاي عندي ال سي هاي وعندي شنو اخر وعندي يو سي عندي يو سي البارتي هذا شو اسمه هذا شو يتسمى البارتي هذا شو تتسمى البارتي هذه تاغم شو اسمه المجرم شكونه هو الريزيستانس دونك تيرم دامورتيسمون فهمنا دامورتيسمون ولا ما احنا معناش ريزيستور في السيركوي ما تنساش عنا ريزيستانس في البوبي بوبين انتر صحيح دونك نمشي شنو نعمل نمشي نكتب له هكا كيما عملت انا هكا ونمشي نعمل له LC dérivé de UC par rapport au temps au carré plus UC égale moins signe moins RC dérivé de UC par rapport au temps فهمنا نمشي نعوض الترم هذاك نمشي نعوضها في الانرجي داكوغ دونك الانرجي اللي هي شنو سي ديريفي دو يو سي بار رابور او طون فوا عندي هنا موا ار فوا هنا راه هاي فوا ار سي ديريفي دو يو سي بار رابور او طون نمشي نلمهم بعضهم تو شنو عندي هنا فما سيني موا فما عندي ار وعندي سي ديريفي دو يو سي بار رابور او طون او كاري هي سي ديريفي صحيح هي سي ديريفي دو يو سي بار رابور او طون هي الاي صحيح دونك اي او كاري انا باش نخليها كيما صحيح انا باش نخليها هكا علاش باش نخليها هكا على خاطر هو ليكواسيون ديفيرونسيال ان فونكسيون دو يو سي باش نطبق خدمتي شو نقول له راهي هي نيجاتيف هاك دونك لينيرجي كوم كونكلوزيون نقولوا لينيرجي ديمينو خاطر باش نفهموا راني انا فاهمه مع شنو ديسيباتيف دونك ديمينو au cours du temps. Donc, le système est dissipatif. D'accord? Ça va? واضح. Très bien. ركزوا كي يقول لك l'énergie بدلوها على شنو l'équation différentielle en fonction de quoi؟ واضحة؟ به نمشيو اللي بعده شنو قال calculer la variation de l'énergie totale entre T et T égale à 0 و T égale T1 اللي هي هاي T1 واضحة؟ باهي الفارياسيون شنو؟ مادام هو قال لي l'énergie معناها diminue au cours du temps مادام عندي RLC amorti معناها diminue au cours du temps معناها لازم نلقى الفارياسيون تاع الانرجي لازم نلقاها نيجاتيف داكوغ معناها نحلل كلامي فهمنا دونك دلتا الفارياسيون اللي هي دلتا هاي de l'énergie totale اللي هي l'énergie totale à l'instant T1 moins l'énergie بالنسبة l'énergie totale à l'instant T égale 0 واضحة نمشي نحل كل واحدة نحلها وحدها l'énergie totale هي شنو معناها أنا مثلا à l'instant T égale 0 هاي T égale 0 هي مش نوع هي l'énergie EC de 0 اي plus EL de 0 صحيح très bien donc باش نحل هنا تو 1 demi CUC au carré à l'instant T égale à 0 plus 1 demi LI au carré واضحة؟ باهي à T égale à 0 est-ce que عندي énergie معناها électrique ولا عندي énergie magnétique؟ électrique donc عليه لهنا هكا دونك نمشي نعمل 1 demi C UC au carré à l'instant T égale 0 قداش التونسيون منين خرج من الديبار نتاعي
صح ماكسيمال دونك 2 au carré واضحة؟ سي بون؟ معناها نمشي نحسبها 1 demi fois 60 10 puissance moins ما عطاهينا الكاباسيتي داكوغ moins 6 fois 4 باش نلقاها موني باش نلقاها 1,2 10 puissance moins 4 جول. هذه بالنسبة للإنرجي توتال انستون تي إيكال 0 يمشي انستون تي إيكال تي 1 معناها اللي هي هذه كل عاد نمشي نكتب اللي واحد 1 demi donc EC انستون تي 1 بلس 1 معناها EM انستون تي 1 توا عندي إنرجي مانيتيك ولا إنرجي إلكتريك هوني مانيتيك مدام. مانيتيك تري بيان l'énergie بالنسبة للإلكتريك زيرو صح لي دونك هنا مفهوم هذايا ولا لا دونك هذايا راهي زيرو تقعدينا 1 demi L I au carré à l'instant T1 أنا ما عنديش إي عندي tension UC يعني شنو نعمل عندي فما relation entre l'intensité وعندي relation معناها relation entre l'intensité والtension au bord d'un condensateur هي شنو ما هو سي ديريفي دو سي سي. صحيتك معناها كاينها بونت صح لي هي سي ديريفي دو سي بار رابور او طون معناها هذه بونت تو سامبلومون كالعاده نفس البرانسيب نمشي الناس ملاح نمشي نعمل بونت نتاعي نبين له راني معناها نحط له كيما نحط انا داكوغ نمشي لهوني هذه باش تعمل بالعانه عرفت كيفاش تعملوها ولا لا خاطر هي باش تبلد عليا زي ايوه ينجموا ما يعطوها لنيش دوني البونت ايه كيما عطيتك دوني انا لا ما عطيتكش دوني دونك ما حبتليش توا لازمنا نعملوا قوات المصالحه تاعها توا هاي مش لازم هاي علاش العذاب هذا الكل مش لازم منه ها هاي واضحه هكا هاي لا قصنا حتى شيء ها بيه هنا هذه البونت فهمنا هذه البونت واضحه لحد الان سافا ولا لا وين حطيناها هكا معناها هنا خرجت من الانستون تي ايكال تي 1 واضحه ناخذ دو بوان من البونت من هوني مثلا البونت هذا هاي مثلا ناخذ هذه ها هي وناخذ هذه داكوغ فهمنا هذه راهو لاكس تاع الطون راه واضحه هوني ها هاي شوف هذا هاكا واضحه وهذا ها هي لي بوان تاعها هذه ا وهذه بي واضح لحد الان سافا ولا لا واضحه لحد الان واضح تري بيان باهي نمشي نعمل هوني نمشي نكتب شنو نكتب هوني نقول لينيرجي تي 1 هي شنو 1 demi ال سي نمشي نعوض الاي هي شنو اها دونك هو شنو عندي لهنا كيما شنو قلت لكم قبيله معناها كلها كاينها بونت فهمنا دونك عندي 2 موان 2 سور ردوا بالكم في اللي موان فهمنا لهنا شوف خديت هوني شوف لهنا خديتها 2.5 واضحه هي 2.5 10 بيسونس موان 2 واضحه ولهنا خديتها ها هي هذه 0.05 واضحه هاي حطيتهم لكم باش من بعديك تريفزوها 2.5 puissance moins 2 moins 0.05 بهذه كلها دونك هذه كلها كيف نعمل الكالكول نتاعها معناها لقيتها هنا 1 demi عندي 0.34 fois 70 puissance moins 6 وعندي الرابور تاع هذيك الكل
واضحة؟ معناها عندي 4 معناها 2,5 10 puissance moins 2 moins 0,05 هاي به هوني كلها باش نلقاها هذه كلها على بعضها كلها باش نلقاها 1,56 10 puissance moins 5 جول. واضحة؟ هذه الانرجي هذه بالنسبة توتال انستان تي 1. واضحة؟ تو فاش نعمل فارياسيون؟ ما هو قال لي فارياسيون هاي فارياسيون هي الانرجي بالانستان تي 1 moins l'énergie à l'instant T0 هي شنو؟ عندي 1,5 10 puissance moins 5 moins 1,2 10 puissance moins 4. كي نشوف البويسونس نتاعي باش نلقى انا الريزولتا راهي نيجاتيف معناها moins 1,04 10 puissance moins 4 جول. اها واضحه لحد الان ولا لا؟ سافا؟ واضحة. تري بيان. بي توا الكيستيون اللي بعده. مدام خرجت لنا موا خطرة دي سي بي ما اي دي سي بي صحيح. تري بيان هاك فهمت تري بيان. بي توا الكيستيون الاخرين توا déduire lorsque R nul l'équation différentielle est montrée dans ce cas l'énergie est constante voilà le système est conservatif. Le système est conservatif. توا نمشيو إيكال توا زيرو. صحيح نمشي نعمل ليكواسيون ديفيرونسيال اللي هي ليكواسيون ديفيرونسيال اللي هي هذه. الترم دامورتيسمون هو شنو باش يصير الترم دامورتيسمون؟ باش يكون نول. صح عليك؟ دونك تقال لنا شا LC dérivé de UC par rapport au temps plus UC égale à 0 car terme d'amortissement نيو est nul. Est nul. D'accord? نكتب له R fois C dérivé de UC par rapport au temps 0. D'accord? باهي ça va. قال لي هنا montrer que l'énergie est قال لك montrer que l'énergie قال لك constante. نمشي نعمل الانرجي نتاعي الاولانيه هذيك هوني هو قال لي تدوير راه فهمنا هوني هيا دي هوني شنو نقول خلي هذه كونستانت هاي هنا بما ان الترم دامورتيسمون هو نول بان الترم دامورتيسمون نول donc l'énergie شنو est 0 donc l'énergie constante معناها l'énergie est constante. D'accord? Mais là, je pense en ma question et ça va لحد الآن وذوبك في les questions déduire فهمنا؟ mais là les questions هذه تاعو je pense deux questions après. mais comment mesurer la période pseudo-période de T des oscillations. mais هوني شنو؟ أول حاجة شنو نعملو؟ لحد الآن donc عندي قاعدة اللي هي durée نتاعكم ناخذ من هوني حتى الهوني هذه الكلها واضحة؟ هذه كلها هاي فهمنا؟ نحسبها قديش الديوغي هذه هنا هي هنا 0,09 دلتا تي هي 0,09 دلتا تي هي شنو؟ هي ان فوا تي حاجتي بالتي قديش عندي من بيريود؟ عندي واحدة اثنين ثلاث 3 بيريود 3 هاك دلتا تي هي 3 فوا تي donc T حاجتي بشنو T اللي هي دلتا T اللي هي 0,09 sur 3 باش نلقاها 0,03 secondes. واضحة؟ ça va? Oui. Et بعد on a assimilé donc la pseudo-période, détermine la valeur de l'inductance L et à comparer à celle trouvée précédemment. Donc انت أول حاجة قال لي هي assimilée donc T هي T0 اللي هي شنو؟ donc oméga 0 au carré هي شنو؟ 1 sur LC. Donc, il y a 4pi au carré sur T0 au carré. Donc, T0 au carré, il y a 4pi au carré, LC, L. Donc, il y a T0 au carré sur 4pi au carré, fois C, tout simplement. Donc,
donc L اللي هي T اللي هي 0,03 au carré sur 4 pi au carré fois الكاباسيتي اللي هي 60 10 puissance moins 6 باش نلقى 0,37 معناها هنري. انا لقيتها قبيله لقيتها 0,34 معناها اسيميلي. علاش؟ معناها لي فالور معناها بريسك هما كيف كيف. علاش؟ على خاطر انت مع الكور كيفاش طلعت التو كل شيء فهمت كيما قبيله حكيت على الكور فهمتني؟ داكور فهمنا ولا؟ دونك لي فالور de L de l'inductance obtenue sont معناها presque les mêmes tout simplement. واضح؟ بي لحد الآن اسكو سافا تو نورمالمون كملناها السيري اسكو سافا حسيتو روحكم فاهمين شنو خرجتوا من السيري هيك؟ وي وي رايحة ايه مدام سافا، ممكن اني عندي مشكلة شوي في الاريل والحق سافا على الاقل عملت ريفيزيون. تري بيان تري بيان. ان شاء الله ميرسي مدام. استفدتوا من غير مزية ان شاء الله استفدتوا كهو به كهو خليكم توا في امان الله وان شاء الله المرة الجاية ان شاء الله. ان شاء الله سلامة مدام، على ميرسي. السلامة. سلامة.